ولكم يا ناس يا عالم، اهلنا يقولون اقعد اعوج واحكي عدل، اقعد اعوج واحكي عدل. ليش؟ تدري ليش؟ الانحراف هنا، هنا الانحراف، البوبجي هنا، المفسدة هنا، الانحراف هنا، اللعب واللهو هنا، هاي هنا المشكلة. فايش قال له موسى؟ قال له ليش هارون يا ابن أم؟ إن القوم استضعفوني وكادوا شنو؟ قال لما أخذ رأس أخوه يجره ولحيته. نبي عندهم، نبي عندهم، نبي ويقولون هذا مو إلهكم، ماكو فايدة. ليش؟ لأن الأعوج أعوج والمو عدل مو عدل. أكثر من نوح، نوح 950 سنة يشتغل ويا أهله ويا قومه، لبث في قومه 950 سنة. بالأخير ابنه طلع يقول له ما أصعد وياك. ليش؟ يا بني اركب معنا. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال بني لا عاصم اليوم من أمر الله. ولك الله مو الجبل، الله القوي مو الجبل. أكو ناس اليوم تعتقد أمريكا قوية، إسرائيل قوية، مو الله قوي، مو صاحب الزمان قوي، مو أهل البيت أقوياء. ولذلك سياسيين.